طيب سي هشام بوزيدي، هذا هو مجالك واختصاصك قطع الغيار. أنت شكرا. تستورد قطع الغيار كوكيل معتمد، لكن كما شفنا في الصور فيه قطع غيار مغشوشة تدخل السوق وتتسبب في كوارث، تتسبب حتى في حوادث مرور، في وفيات بالآلاف كل عام. ما الذي يحدث في هذا السوق، سوق قطع الغيار في الجزائر، ومن يسيطر عليه؟ فيه بارونات يسيطروا عليهم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نود نوضح للناس سوق قطع غيار السيارات. سوق قطع غيار السيارات في العالم ينقسم إلى 5 أقسام. القسم الأول هو قطع غيار التي تحتوي على علبة أصلية، وعندنا القسم الثاني هو قطع غيار المصنع. القسم الثالث عندنا قطع غيار منافسة اللي احنا نسموها لادابتاد ولا نسموها ليكيفالونت، وعندنا قطع غيار مستعمله او مجدده اللي رانا شفناها الان في الصوره حج تاعها. والخامسه هي قطع غيار مقلده. وبعدين احنا في الجزائر وجدنا المرتبه السادسه، خرجت لنا ظاهره وهي قطع غيار ذات جوده رديئه، ما نعرف ولا الاصل تاعها ولا لا تحتوي على اي شهاده مطابقه ولا معاينه. وهذا القطع الغيار البلدان متنوعه. احنا للاسف كاين بعض الناس يتجهوا كثير يقول لك الصناعه تاع الصين. احنا هذا باب واحد اخر وموضوع واحد اخر اللي نهضروا عليه. دونك لهذا جمعيه المتعاملين الاقتصاديين اليوم احنا نحثوا، وحنا رانا هذه مبادره درناها بعض المستوردين من اجل نوضحوا للمستهلك ما هي القطع الغيار التي يجب ان تكون في السياره. وجمعيه المتعاملين الاقتصاديين راهي دروك عضو في الجمعيه الولائيه لطريق السلامه اللي راه عاد كيتاسس الولائي. وحنا رانا في حصه رانا نقدموها كل اسبوع، كل مره في الاسبوع، مره في الشهر سامحني، نقدموها سموها معكم على الطريق. الاخ فتحي اللي نحييه على هذه المبادره اللي راه يقدمها هو كل يوم الثلاثاء في اذاعه الباهيه في وهران، ومخصص لنا مره في الشهر باش نتكلموا على القطع السيارات، على القطع الغيار تاع السيارات اللي راهي تستعمل بطريقه غير مباشره ومباشره. طيب بالحديث دائما عن هذه القطع المغشوشه، اثار انتباهي الكاريكاتير اللي قمتم به، اللي يحث المستهلك انه يستغل ويستعمل القطع الاصليه، لانه القطع الغيار المقلده والمغشوشه تؤدي الى حوادث مرور كما قلنا، وحوادث المرور مسجله بالالاف بسبب هذا المشكل الكبير. والله للاسف احنا رانا بغينا نديروا هذه التجربه اللي هي من نوعها، اللي بغينا نوصلوا النداء عن طريق الرسوم التيريه، ورانا نشوفوا هنايا باللي الميكانيكي اراد ان يفرض على صاحب السياره انه هو اللي يتقدم، هو اللي يوفر له القطع الغيار، ولكن صاحب السياره راه يشرط عليه باللي سلامه وحياه الاولاد تاعه ما عندهاش ثمن. طيب. لهذا رانا نحاولوا باش نقدموا هذه النداءات عبر هذه الصور الكلاسيكيه. أزمة سوق السيارات في الجزائر ألقت بظلالها على سوق وعلى قطع الغيار من حيث الوفرة ومن حيث الأسعار. الآن أسعار قطع الغيار زادت بأكثر من 30%. هذا السوق ومش متوفرة هو السوق. كنا نهضروا على السوق الحرة، لو مارشي انديبوندون. لو مارشي انديبوندون هذا يخرج عن السوق تاع لو كونستركتور دو لوطوموبيل. دونك صاحب صانع السيارات هو عنده الفرع التوزيع تاعه خاص، والسوق الحرة عندها الفرع تاعها الخاص. دروك حنا تكلمنا على القطع الغيار التي تحتوي على العلبة اللي مكتوبة فيها قطع غيار أصلية. هذه العلبة هذه فيها قطع في الداخل، هي سيتين بيس كابتيف، قطع غيار أسيرة، مش الصانع السيارة هو اللي يصنع قطع غيار السيارات. ما كانش في العالم واحد يصنع السياره ويصنع قطع غيار السيارات. يلتجا الى القسم الثاني اللي تكلمنا عليه، هو المصنع هو سي لو فابريكون ولا لافتر ماركت اللي يصنع للعلامه التجاريه الاولى. دونك احنا ماذا بينا في هذا المجال يكون عندنا هنا في الجزائر 3 انواع من هذا النوع: العلبه الاصليه، المنافس، وعندنا لافتر ماركت المصنع. اليوم ولينا نشوفوا ماشي القطع الغيار القطع الغيار اللي راهي غاليه، راه كاين قطع غيار
رديئه من حيث النوعيه، والثمن بعض الاحيان حنا نتعجب وين نلقوا الفرامل يديروا 600 دينار. 600 دينار من المحال قطع فرامل، هذا ثمن تاع العلبه ولا ثمن تاع المنتوج، ولا رانا متحيرين. دونك لهذا حنا رانا الجمعيه تاعنا راهي تلح وراهي تخدم مع وزاره التجاره والمديريه التجاريه اللي تاعنا لنبينوا ما هي الماركات العلامات التجاريه اللي المفروض ان تكون في طيب المواطن يشتكي من ارتفاع الاسعار، لماذا ارتفاع الاسعار على قطع الغيار هذه الايام؟ القطع غيار هذه الايام الا قلنا ما ننسوش باللي لو تو تشونج رانا واصلين من 131 132 في البنك. هذا الازمه، هذا تراجع الدينار، هذا راه يؤدي، هذا راه يعود بالسلبيات مش على القطع الغيار بالسيارات فقط، بل على كل ما نستورده. دونك احنا ورانا نشوفوا حتى السيارات اللي راهي مصنوعه هنايا الثمن تاعها رفع. هذا امر يخص لو تو تشونج تاع الدينار اللي راه. مصانع تركيب السيارات في الجزائر البعض منها تعهد بتصنيع قطع غيار هنا في الجزائر، والبعض من قطع الغيار ولواحق المركبات في الجزائر قريبا على الاقل سنه 2018. هل تستطيع هذه المصانع انها توفي بهذا الوعد؟ احنا نطلبوا باش توفي هذا الوعد. ما ننسوش باللي صناعه السيارات هي من سيتين اندستري دو بريسيزيون لورد. دونك هذه التقنيات وهذو ما وصلوا حتى اليوم لهذا المنصب وهذا النوعيه وتوفير هذا المنتوج. هذه خدمه تاع سنوات وسنوات. واللي قلنا نعرفوا باللي دروك لو كونستركتور دوطوموبيل ديفيان بلوس اون بلوس نون با ان كونستركتور، راه يقلل من صناعه السيارات. دروك هو راه مختص في الديفلوبمون، في الغاسومبلومون تاع لو فيكول. دونك هو راه داير ناس، راه متعاقد مع صناع قطع الغيار الاصليه والمقاولين باش يصنعوا له قطع الغيار، هو يقوم بالتركيب والتصميم فقط. دونك احنا ماذا بينا تكلمنا احنا على هذه 10 سنين، هذه اللي خايف منها على 10 سنين اللي نعرفوا باللي دروك صانع السيارات ما راش يصنع القطع الغيار، راه يجيبها واجده اون جومب دو فورس. اون جومب دو فورس هذه لا جومب دو فورس فيها تقريبا واحد 40 حتى 30 قطعه في قطعه واحده اللي ما تاخذهمش الوقت لتركيب هذه السياره. احنا ماذا بينا نوصلوا لهذا الكيس لهذا المنصب. ناخذوا المثال هذا تاع القطع للسيارات، ما نوجهوا حتى انسان اللوم. ما نقدوش نقولوا اليوم بهذا هذا النسبه غادي نوصلوا الانتاج ولا نقوموا بتصدير ولا صناعه القطع الغيار السيارات. صناعه قطع الغيار السيارات تتطلب الماده الاوليه. هما من هادو راحوا لاشين، راحوا للارجنتين، راحوا لافريك دي سود، لقاو هناك مواد اوليه رخيصه ويد عامله رخيصه. دروك حنا لو استوردنا المواد الاوليه وبدينا نصنعوا فيها ما كانش الفارق، رانا دائما نستورد. ولكن إلا قلنا نشوفوا الحل باش نولوا حنا نركبوا هذا القطاع، هذه الاجزاء من القطاع، مش قطعه ولا اون غو ولا راه صارينا كما انسان. اسمح لي نخرجوا على الموضوع. انسان اللي يقوم بتصميم الملابس نلقوا عنده بدله يركب غير زر ان بوطون. دونك ما ينجمش يقول لنا باللي انا اللي صممت، هو ركب غير ان بوطون، ماشي هو اللي قام بالتصميم. هذا يقودنا للحديث عن مصانع تركيب السيارات والانتقادات اللي تلقاها هذه المصانع تركيب السيارات في الجزائر. الوزير الاول قال انه معليش هذه خطوه جيده، واليابانيين حتى اليابانيين بداوا بامر صغير، حتى كما قال هو بولون بداوا. معليش حنا لا هما بداوا بولون، معليش حنا عندنا لو تورنوفيس بور تورني لو بولون. احنا ما راناش ننتقدوا، ماذا بينا نحن نطوروا لهذه نسبه الادماج تكون اكثر فاكثر. لاحظنا في سنوات قديمه اللي فاتت كانت مستوردين متعاملين اقتصاديين كانوا يجيبوا السياره كانوا يجيبوها عن طريق كانت عندهم ان اغريمون ولا روجيس كوميرس اللي كانوا يجيبوا به. السياره كانت متوفره في السوق اولا، وثانيا السعر تاعها كان منخفض، حتى وانهم ما كانوش يتعاملوا مباشره مع المصنع، كانوا يتعاملوا مع دي زاجون اغري، وكانت السياره توصل باثمان رخيصه شويه. ورانا نشوفوا دروك هذا المصانع ما عندناش بديل، البديل ماش موجود. دروك حنا العمله الصعبه راهي تخرج بصح بدون دفع اي رسوم. حنا كان عندنا هذا المتعاملين الاقتصاديين هذو لي بتي امبورطاتور اللي كانوا يجيبوا الفييكول، كانوا يجيبوا السياره ويدفعوا الرسوم
دونك كانت هنا كنا نخرجوا العمله الصعبه، بصح كنا ندخلوا. على الاقل الدوله كانت تدخل يعني. يفو سافوار دوني بور ريسيفوار. هذه هي على الاقل الخزينه كانت تدخل. لكن في اطار تشجيعهم للاستثمار ما فيش رسوم. ما فيش رسوم، بصح لابد ما فيش رسوم. احنا تمنينا ما يكونوش رسوم، السعر يكون منخفض. حتى ولينا نشوفوا يعني للاسف تهضر مع طبيب يتكلم لك على السياره، تهضر مع مهندس همه سيارات زاد سعرها ب 100% همه الوحيد هو السياره. احنا ما نقدوش نبنوا اقتصاد بمصنع سياره. الاقتصاد ماشي مصنع سياره. الا قلنا نعرفوا نديروا الفرق ما بين الاقتصاد والسياسه. السياسه سي اون ابارونس، والاقتصاد هو سي اون ترانسبارونس. ما نجموش نخلطوا هذا فهذا، باسكو مع الاخير راه عندنا ارقام. السياسه راه عندها ارقام، والاقتصاد راه عندها ارقام. ونتمنى تكون حتى ولا حصه صغيره تعود لهاد الناس اللي كانوا يجيبوا السيارات، حتى ولا عطاوهم ان كوطا صغير. المهم يجيبوا هذه السياره ويوفروها بثمن رخيص، وعلى الاقل راهم يدفعوا رسوم والخزينه راهي تدخل الاموال. اعود لقطع غيار السيارات. هناك تراجع رهيب وكبير جدا في الوكلاء استيراد قطع غيار السيارات. لماذا هذا التراجع؟ هل البعض منهم أدرك أنه فيه صعوبة للمواصلة في هذا الميدان التجاري؟ في هذا الميدان التجاري احنا نمثلوا في هذا الميدان. كاين مثلنا 3 اقسام من هذا الناس اللي يمارسوا هذا المهنه. عندنا ناس ورثوا هذا المهنه اب عن جد، راهم يمارسوه بكل احترام، متوفرين يعرفوا هذه المهنه. عندنا ناس عندهم خلق وتربيه لممارسه هذه المهنه، وعندنا ناس واحد اخرين ما عندهم لا ممارسه مهنه ولا خلق ما عندهم. دونك عندنا ناس كي زون ايريتي هذا لو ميتي، وناس كي زون ليدوكاسيون بور ليكزيرسي، وعندنا الثالثين اللي ما عندهم اي شيء وراهم موجودين هنا. احنا الحمد لله راه كاين تواصل دائما مع المنخرطين اللي معنا. احنا دايرين ميثاق، دايرين اون شارت باللي جميع اللي يتعاقد معنا ويكون في هذه الجمعيه يلبي الشروط. اولا يجيب القطع الغيار اللي تكون فيها الشروط المطابقه كما نقولوا ليزو ولا لو تي في، ويكون هناك ما يديرش لا كونتر فاسون، وما يجيبش عن طريق كما احنا نقولوا تضخيم الفواتير لا سو فاكتوراسيون. دونك هذا عامل لابد علينا نواصلوا فيه حتى يكون هنا المواطن متوفر عليه القطع الغيار السياره. في الاخير فقط الثواني اللي بقات لنا في الاخير، جمعيه المتعاملين الاقتصاديين، هذا التكتل الجديد حدثنا عليه وكيف تم انشاؤه باختصار. جمعيه المتعاملين الاقتصاديين هي منظمه غير حكوميه، وهي مبادره من طرف متعاملين اقتصاديين، معناها مستوردين ومصدرين ومصنعين، وهي تبتني البنيه تاعها هي مبنيه على فرضيه اساسيه، وهي تكون عندها اعمده من اجل يكون عندها اقتصاد، وتشاور مع السلطات المختصه في اتخاذ القرار وتحضير للمستهلك القطع الغيار اللي توالمه من حيث النوعيه والسعر. أشكرك جزيل الشكر هشام بوزيدي، رئيس جمعية المتعاملين الاقتصاديين، لحضورك معنا.